ازيكم يا جماعه؟ اخباركم ايه؟ يا رب تبقوا بخير. اوبو واوبو رينو. واوبو رينو ايه؟ هو اوبو رينو 8 او 8 بس ال 4 جي. وليه دوت؟ عشان ال 4 جي اللي هينزل في مصر هيبقى رخيص ان شاء الله، وتليفون جاي بمواصفات رائعه جدا وعلى قد سعره. سعره ده هنعرفه في اخر الحلقه ان شاء الله. عشان كده انا بقول لكم تابعونا وشوفوا معانا المواصفات الجميله اللي نازل بيها الاوبو رينو ال 4 جي ال 8، وتابعوا معانا اخر الحلقه دي وقولوا لنا ايه رايكم. السعر مناسب جدا للتليفون ده، امكانيات الجباره بتاعته سواء في الشاشه او البطاريه او البروسيسور او الفيتشرز عامه بصفه عامه كلها بتقول ان التليفون ده تليفون حلو، خاصه ان سعره قليل جدا مقارنه بالاسعار اللي موجوده في السوق. عشان كده تابعوا معانا الحلقه دي لغايه اخرها. يلا مع بعض نستعرض التليفون اللي معانا النهارده، اوبو رينو 8 بس ال 4 جي. يلا بينا. أعزائي المشاهدين في كل مكان، ازيكم؟ اخباركم ايه؟ يا رب تبقوا في احسن حال وخير يا رب. اهلا بيكم في حلقه جديده من حلقات قناه ثاندر للتكنولوجيا والمعلومات، ومعاكم اخوكم اشرف. استعرضنا من فتره الرينو 8 البرو والعادي من شركه اوبو، والنهارده بنستعرض الرينو 8 ال 4 جي اللي هينزل مصر، وده هيجي تقريبا يعني كمان 6 شهور او سنه تقريبا، لان لسه ال7 اظن نازل، وده لو فتحوا باب الاستيراد. ليه هنستعرض التليفون ده؟ لان التليفون ده نازل فعلا بسعر قليل جدا، مناسب للفئه المتوسطه ودون المتوسطه، مقابل مواصفات جباره ورائعه. يستاهل التليفون ده فعلا ان احنا نرشحه لحضراتكم ونرشحه ان تمتلكوه. التليفون ده لو موجود دلوقتي انا كنت اشتريته، على الاقل كنت عملت له انبوكسنج وريفيو شامل وكامل عنه بالكامل. تليفون فعلا بيجمع ما بين المواصفات الرائعة، شاشة، بطارية، بروسيسور، رامات، وما بين السعر الرخيص الزهيد اللي يبقى في متناول كل حد او في متناول ايد كل حد، خاصة الفئة المتوسطة او دون المتوسطة. بالذات ان مواصفاته ومواصفات الكاميرا السيلفي بتاعته ومواصفات الشياكة والدلع والاطار اللي حوالين الكاميرا الخلفية اللي بتدي لك اشعارات وشياكة وجمال في نفس الوقت، تخلينا نرشحه لكل الفئات، سواء الفئات اللي بتستخدم الفلاج شيب او اللي ما بتستخدمش فلاج شيب او دون المتوسطه. هنستعرضه النهارده ان شاء الله مع بعضينا، وهنشوف التليفون اللي معانا النهارده الاوبو رينو 8 ال 4 جي. ولكن قبل ما نبحر ونخش بقى ونريفيو على التليفون ده، مش هنسى زي كل مره اوصي حضراتكم ما تنسوناش سبسكرايب، اللايك، الشير في كل مكان، الكومنتس، وهنرد على حضراتكم في ساعتها. زر الجرس فعلوه عشان يوصل لكم كل جديد في القناه بتاعتنا. وصندوق الوصف اسفل الفيديو هتلاقوا فيه لينك من شركه جوميا، خشوا خدوا فكره عن المعدات، وعاملين اوفر جامد جدا على الموبايلات والاكسسوارز، اشتروها دعما للقناه لو في حاجه عجبتكم. يلا مع بعض نستعرض مع بعضينا التليفون اللي معانا النهارده الرائع، اوبو رينو 8 4 جي. يلا بينا. التليفون اعلن عنه في 17 اغسطس 2022، ابتدى يطرح للبيع في الهند والصين 26 اغسطس 2022. امتى هينزل مصر او الاعلان تم ولا لا؟ حتى الان لم يتم الاعلان رسميا عن موعد نزوله مصر، ولو ان انا بقول ان هو هينزل كمان 6 شهور او سنه تقريبا، زي ما ال7 بينزل. احنا بتجيلنا الحاجات دي اصلا متاخر شويه، معلش. ابعاد التليفون ده 159.9 في 73.2 في 7.7 ملم. الوزن المقدر ليه 182 جرام. تليفون قابل انه ياخد شريحتين نانو اس اي ام، مضاد للماء ولكن بمعيار اي بي اكس 4، ولكن ليس مضاد للاتربه. الحليه اللي احنا قلنا عليها اللي بتدي اشعارات في الكاميرا الخلفيه اللي حواليه، دي بيسموها الار جي بي رينج لايت اراوند ذا كاميرا، اللي بتدي لك نوتيفيكيشن لما تجي لك مكالمه، تجي لك رسائل، تجي لك اي حاجه، بتعمل لك شكل دائري والوان جميله كده. طبقه الحمايه الاماميه هتبقى من نوع الجوريلا جلاس من الفئه الخامسه. نيجي بالنسبه لمواصفات الشاشه، فهي ايموليد، ريفريش ريت 90 هرتز، الالوان 18 مليون لون، النتس بتوصل ل 800 نتس، بتدعم ال HDR ال 10 بلس.
نيجي بالنسبة لمساحة الشاشة فهي 6.43 انش، نسبة الاستحواذ 85.3%. نيجي بالنسبة لريزوليوشن الشاشة فهي 1080 في 2400 بكسل بقوة 409 بي بي اي. اما بالنسبة للبلاتفورم فهينزل باندرويد 12 كولر او اس، الواجهة بتاعته هتبقى من النوع ال 12.1 اخر فيرجن. نيجي بالنسبة للبروسيسور هيبقى من شركة كوالكوم، هيبقى سناب دراجون 680 ال 4 جي، المعتمدية بتاعته 6 نانومتر. زي ما احنا عارفين ده اوكتا كور او ثماني النواة. الاربع انوية القوية بقوة 2.4 جيجا هرتز كيريو 265 جولد، الاربع انوية الموفرة للطاقة بقوة 1.9 جيجا هرتز كيريو 265 سيلفر، ده المسمى بتاعها. كارت الشاشة او الجي بي يو من نوع الادرينو 610. التليفون بيركب له كارت ميموري لغاية 512 جيجا بايت، بينزل بذاكرة 256 جيجا بايت ورامات 8 جيجا بايت من النوع الذاكرة اليو اف اس 2.2. في الظهر فيه 3 كاميرات. الكاميرا الرئيسية 64 ميجا بكسل فتحة عدسة 1.7 ودي عريضة مدعمة بي دي اف والاوتو فوكس. الكاميرا الميكروسكوب دي 2 ميجا بكسل فتحة عدسة 3.3. اما الكاميرا الدبث او العزل فهي 2 ميجا بكسل فتحة عدسة 2.4. ال دي الفلاش هيبقى موجود بالظهر، بيدعم تصوير اتش دي ار والبانوراما. الفيديو بيوصل ل 1080 بكسل بفريم 30 فريم في سكند، وبيدعم الجيريو الاي اي اس. كاميرا السيلفي في المنتصف ولكن ليست في الاعلى، هي في اليسار لو انت مقابل للشاشه، بقوه 32 ميجا بكسل، وهي عباره عن فتحه هول بانش صغيره مش باينه، فتحه عدسه 2.4 ودي عريضه بتدعم البي دي اف. بتدعم برضو تصوير البانوراما والاتش دي ار ولكن مفيش فلاش امامي. تصوير الفيديو بيوصل ل 1080 بكسل بفريم 30 فريم بير سكند. اللاود سبيكر مونو مش ستيريو من الاسفل، وبيركب له جاك او مكان للجاك 3.5 ملم. نيجي بالنسبه لوحدات الكوميونيكيشن، فوحدات الكوميونيكيشن بالكامل موجوده. هنيجي بالنسبه للواي فاي تمام، البلوتوث فيرجن 5.1 وموجود فيه الابتكس اتش دي. الجي بي اس موجود دول باند. الان اف سي ديبند اون الريجن هيتباع فيه التليفون. الراديو مش موجود، واليو اس بي من نوع التايب سي 2.0. اما بالنسبه للسنسورز فموجود جميع السنسورز. البصمه اسفل الشاشه اوبتيكال، وبقيه السنسورز كلها بالكامل موجوده زي بقيه التليفونات. اما البطاريه فهي جايه بقوه 4500 ملي امبير ليثيوم مع شحن سريع 33 واط، بيشحن تقريبا 100% في ساعه الا 10 دقائق او ربع ساعه تقريبا يعني. التليفون هيبقى مجهز بالريفرس تشارجنج، شحن عكسي بقوه 10 واط. بينزل منه لونين، اللي هو الداون لايت الجولد اللي باين في الصور، والستار لايت بلاك اللي انتوا شايفينه في الصور برضو او في الفيديوهات. التليفون قدر باليورو تقريبا 330 يورو حسب تصوير الفيديو دلوقتي. لو اتعاملنا بالعملة بزيادة كمان هيعمل تقريبا 6600 جنيه مصري، وده سعر قليل جدا جدا على الامكانيات الموجودة فيه. لغاية هنا احنا وصلنا لنهاية الحلقة، يا رب تكون افدتكم في الحلقة دي، والمعلومات جميلة وبسيطة جدا. مش هنسى زي كل مره اوصي حضراتكم ما تنسوناش سبسكرايب، اللايك، الشير في كل مكان، والكومنتس، ونرد على حضراتكم على طول. زر الجرس لو سمحتم فعلوه عشان يجيلكم كل جديد. وصندوق الوصف او صندوق الديسكريبشن اسفل الفيديو هتلاقوا فيه لينك من شركه جوميا. خشوا خدوا فكره عن المعدات وعن الاكسسوارز، يمكن تعجبكم. لو عجبتكم لو سمحتوا اشتروها دعما للقناه. التليفون اول ما يعلن عنه هنخاطب الشركه، لو امكن نقدر ناخد واحد ديمو نقدر ان احنا نعمل له انبوكسنج وريفيو. شكرا جدا لحسن استماع حضراتكم، اسفين على طالة، وسلام عليكم.